وردة البيت وشذا يا سنين البنت يوم ان الولديتك ابوه شي صحيح وكلكم خابرين نادت بعال الصوت وتقول جيبوه يا ويلكم والويل يا تاركينه كنك تعاين بمراحين والطور وقامت تحوف من يسار ويمين تمشي على ما قام والدور هاتوه تنفذ امره ثم تقبل جبينه كان الولد ما يلحق منه مشروع وش حياته خيب الله يدينه ليجا مجاله قيل هبوه الخايب اللي ما نفع والدينه يقول هذا لم سنين ودوه من كل ما يحتاج متكفنينه واللي دخلتم داخل الباب خلوه رعايته بيدين مستقبلينه ابوه ون وقال مع ونته يوم سمع الكلام وغوزر الدمع تينه رفع يديه وقال قولوا على امين يا سامعين اللي يحط ابوه في وصف مبلول جعله عقيم ما يدر الجنينه ولا رزق الله ولد يجي مسفوه يذوق من هاللايمه والغبينه حتى يذوق اللي هله منه ذاقوه ياخذ جزا سيات فعله بحينه في صغرته كنا ناديه يا هو نتعب لجل يرتاح ومدلعين وانغبت عنها اسرح مع الفكر وتور ما بيحول الليل بيني وبينه كنت ارحمه واليومك اقول راضوه خلوه ياخذ ما تورى بعينه وان جيت من طرقه سفر قلت نادوه اول ما نشد عنه واقول وينه اربع الحافة عنه واقول عشوه ليبطشت بكل كوما سنينه واليوم خلاني تقل وصف مسفوح حتى التعب مرد لي لم ثمينه.